هاتي زغروطة يا قبلة نعمل حفلة وغنينا. عيني جت على سنيورة كانت واقفة ببلكونة حدفتنا بليمونة متغمسة وقفت الشغلة يا بنت الهبلة هي معاك يا ابا من شخرانة كحة لا لك مليون كحة مالك يا بنت اللسعة شكلي وقعت في حبها. عينها سحرتنا انا بجمالها راح نازل انا خلا وقال لي مالك ليه بتبص لها.